واقبلي والزين طاغي يشد الانتباه، القوافي يم فيصل تجلت فالوعد، يا حلاة القاف في وصف زينك يا حلاه، هلت الامداح سيل بلا برق ورعد، كأنها الهتان لا هل وبله من سماه، زفي الفيصل ويا نعم في هذا الولد، غالي ما بين ربعه وما بين أقرباه، غالي ما بين ربعه وما بين أقرباه. افرحي يا شيخة الزين يا وجه السعاد، واقبلي والزين طاغي يشد الانتباه، القوافي يم فيصل تجلت في الوعد، يا حلاة القاف في وصف زينك يا حلاه. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. للطلب التواصل على 055 667 8764. للتواصل 055 66 787 64. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. للطلب التواصل على 055 667 8764. التواصل 055 66 787 64. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. للطلب التواصل على 055 667 8764. للتواصل 055 66 787 64. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. للطلب التواصل على 055 667 8764. التواصل 055 66 787 64. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. للطلب التواصل على 055 667 8764. التواصل 055 66 787 64. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. للطلب التواصل على 055 667 8764. للتواصل 055 66 787 64. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي. حصريا لدى استديوهات طرب كويتي.